اهلا بيكم. النهارده هكلم حضراتكم على الطرق اللي ممكن نستعملها في انتاج تكرار رباعي على الفوتوشوب او تكرار خطي على الفوتوشوب 3 ريبيت اللي كلنا نعرفه في مجال طباعه المنسوجات. خليكم معايا اوضح لحضراتكم ازاي نقدر نعمل تكرار رباعي على برنامج الفوتوشوب بخطوات جدا سهله وبسيطه وما فيهاش اي تعقيد. انتظروني بعد الفاصل ان شاء الله، بس برضو قبل ما تنسوا يا ريت ننزل نشترك في القناه ونفعل زر الجرس عشان يوصل لنا كل جديد. ولو عجبك الفيديو اعمل لي لايك، ولو عندك اي سؤال ارجوك اوعى تنسى بعد ما تخلص الفيديو تكتب لي السؤال بتاعك في التعليق، واكيد انا هرد عليك في اقرب فرصه ممكنه. اهلا بيكم في الفيديو دوت. ان شاء الله برضو زي ما قلنا هنحاول نتكلم على التكرار الخطي او اللي بنسميه تكرار رباعي او الستريت ريبيت، اللي بيشتغل بيه كل المصممين تقريبا في مجال طباعه المنسوجات ومجال التصميمات التكراريه بصفه عامه. الناس اللي بتشتغل في الباترن ديزاين دايما يعرف حاجه اسمها الستريت باترن او التكرار الرباعي او التكرار الخطي، اللي هو بيكون زي ما احنا شايفين كده. لو عندي وحده معينه زي دي بتتكرر اللي جنبها مباشره على نفس الخط، ما بيكونش فيه اي فراغ ما بينهم، وبيكون بالظبط بنفس المساحه وبنفس المقاس. وكمان لما بتتكرر تحتها مباشرة، ولا بيكون فيها ازاحة يمين ولا ازاحة شمال. الوحدة اللي في الجنب ولا بيكون ليها ازاحة فوق او ازاحة تحت، او حتى الوحدة السفلية اللي تحتها ما بيكونش ليها اي ازاحة ولا في اتجاه اليمين ولا في اتجاه اليسار. دوت على طول يبقى تكرار خطي او تكرار رباعي او الستريت ريبيت اللي احنا بنتكلم عليه، وده بنشتغل بيه كتير جدا في مجال طباعة المنسوجات. عشان نعمل التكرار الرباعي ده على برنامج الفوتوشوب فالموضوع سهل جدا وبسيط. هحاول بس كده نجرب مع بعض على تصميم بسيط زي دوت. المفروض ان هو في مجموعة من الالوان اللي احنا شايفينها دي. ممكن حتى في الخلفية كده نبتدي نضيف لون لو احنا حابين ان احنا نغير من التصميم شوية او نوضح التصميم اكتر. فبكل بساطة انا دلوقتي هبتدي ابين التصميم بتاعي بالشكل اللي احنا شايفينه ده. طبعا كبر وصغر عادي مفيش اي مشكلة، لكن خلينا بس نشوف احنا عايزين نتكلم في ايه. انا عايز اعرف التصميم دوت لما يتكرر، لما يتم تكراره المفروض هيبقى متربط ازاي. ليه؟ لان انا لو خدت التصميم ده، لو انا عملت كنترول A هعمل كنترول شيفت سي عشان اخد من كل الليارات، كنترول شيفت سي، وبعدين هرجع تاني هنا على الملف بتاعي كنترول في. انا كده خدت الوحدة التكرارية بتاعتي. فمفترض المفروض دي لما تتكرر رباعيا او خطيا زي ما احنا بنقول، فهيبقى عندي وحدة زي دي، وعندي وحدة تانية المفروض تتكرر تحتها هنا مباشرة بالشكل ده، وعندي وحدة تانية المفروض تتكرر جنبها هنا مباشرة، وعندي وحدة تالتة المفروض تتكرر هنا مباشرة. فالتكرار بيتم بالطريقة دي. لكن نلاحظ مع بعض ان انا عندي هنا مشكلة، وهي ان الوحدات هنا مقطوعة. فلو وجد عندك القطع دوت في الوحدات، اذا انت عندك مشكلة في التربيط او مشكلة في التكرار بتاعك، انه مش متربط وما هواش سيمليس او ما هواش قابل للانتشار بطريقة جيدة، ومش متكرر بالطريقة المعهودة اللي احنا بنشوفها بدون ما تعمل لنا اي قلق او مشكلة في الرؤية للتصميم. فعشان احنا نعالج الموضوع ده انا هرجع تاني على التصميم اللي احنا بنتكلم او بنتعامل معاه. التصميم اللي قدامي دوت ليه قياسات معينة. اعرف قياسات التصميم ده ازاي؟ بكل بساطة روح على ايمج، ومن ايمج خد منها ايمج سايز، ولما تاخد ايمج سايز ممكن تحول هنا القياسات الى وحدة البكسل، فيديك عندك القياس بتاعك اللي هو 1296 بكسل في 1243 بكسل. احنا ممكن نفك دوت ونحاول نخلي الارقام دي تبقى زوجية عشان ابقى عارف نصها قد ايه بالظبط او المسافات دي قد ايه بالظبط. فممكن اخلي ده مثلا وليكن 1244 بكسل. مش هيعمل اي مشكلة يعني البكسل اللي احنا زودناه ده، لكنه هيعمل مشكلة معايا يمكن لما اجي اكرر عشان اقدر اضاعف او اجيب نص المساحة قد ايه. فاصبح عندي دلوقتي الرقم الموجود هنا ده قابل للقسم على 2. الرقم ده او الرقم ده قابل للقسم على 2. طيب لو قلت ان انا عايز دلوقتي اعمل ازاحة للتصميم دوت في اتجاه العرض، اعمل ازاحة بالعرض كده. طب ال 1296 دي نصها كام؟ اقف هنا كده واكتب كالكوليتر اهو، افتح الكالكوليتر بتاعك. بعد ما تفتح الكالكوليتر بتيجي اكتب الرقم ده 1200 ادي 9 6 على 2 يديني كام؟ يديني 648. طيب انا هعمل ايه بالظبط؟ هنزل دي تحت كده، وخلينا نرجع احنا كده عرفنا المقاس، نعمل اوكي. تعالوا نروح على فلتر، ومن فلتر ناخد اذر، ومن اذر ناخد اوفست. وعنده اوفست هيبتدي يديني هنا الهوريزونتال كام والفيرتيكال كام. انت عايز تحركه هنا قد ايه وتحركه هنا قد ايه. طبعا هو المفروض انه في العاده يكون واقف عند الزيرو كده المفروض، يعني هو لو مش فاكر اخر حاجه انا عملتها او بيحاول يتذكر طبعا اخر رقم انت دخلته، لكن هو المفروض انه في العاده بيكون واقف على الزيرو زي ما احنا شايفين كده.
الزيرو ده معناه ان هو مش هيغير اي حاجه في الموضوع اللي هنا ده. لكن خليني دلوقتي اقول له في الهوريزونتال هات الرقم اللي موجود هنا 648، اكتف اللاير اللي فيها الديزاين واخش على فلتر، ومن فلتر اقول له اذر، ومن اذر خد اوفست وحط الرقم بتاعك اللي هو 648. هتلاقي ان حصل ازاحه، واللي كان موجود في الحافه هنا اتوجد في المنتصف تماما زي ما احنا شايفين. اعمل اوكي، مفيش اي مشكله. طيب لما انا عملت الازاحه دي اصبح عندي الشكل دوت زي ما احنا شايفين كده مقطوع. في امكانيه طبعا بكل بساطه ان انا اعمل سيلكت على الشكل ده كده هنا بالطريقه دي وبعدين ادلته. طب انا لما دلته كده حليت المشكله؟ لو حليت المشكله خلاص، لكن لو المشكله ما حلتش في احتمال انك تكون محتاج انك تاخد كوبي من الشكل اللي هنا ده مثلا كده، كنترول سي كنترول في، والكوبي اللي انا خدته دوت اخده واسحبه في المكان ده، وابتدي مثلا اعمل له كمان كنترول تي هلفه مثلا بطريقه ما كده، بحيث ان انا ابتدي اظبط التصميم بتاعي. والله لو التصميم بتاعي اتظبط على كده خلاص، لو كمان محتاج ان انا ارسم فيه اي جزئيه او احط حاجه فوق حاجه او احرك وارتب الليارات بتاعتي نقدر نعمل الكلام ده. لكن حتى الان انا منطقه المنتصف دي عندي ما فيهاش اي مشكله، لكن برضو لو حبيت تعمل انت ازاحات عشان تحاول تظبط قوة الشد والجذب ما بين العناصر اللي موجودة هنا، فلو دي محتاجة تيجي كده شوية او تيجي كده شوية اعمل زي ما انت عايز، مفيش اي مشكلة. ابتدي حرك بالطريقة اللي انت شايفها اسلم او اصلح للتصميم بتاعك. طيب يبقى انا كده عالجت تقريبا المنطقة اللي هي هنا اللي كانت في نص التصميم اللي كان فيها قطع. في احتمال كمان اني اخد عنصر اخر، يعني في احتمال ناخد عنصر اخر، وليكن مثلا اقف هنا كده وبرضو ابتدي باللاسو تول ابتدي اعمل سيلكت على المنطقه دي كده، على الورقه مثلا دي كده، وبعدين اخد منها كنترول سي واعمل كنترول في، وبعدين اروح على الفي اللي هي الموف تول واخد مثلا دي واقول له والله انا عايز اجي مثلا في المنطقه دي كده اضيف واحده هنا كده، واخد واحده تانية اضيفها هنا مثلا، ولكن تكون زي ما قلنا اعمل كنترول تي يعني فري ترانسفورم، وممكن كمان تبقى اصغر شويه مفيش مشكله، واخدها مثلا واحطها في اي مكان مثلا هنا كده، ونبتدي برضو نلف تاني. انا بحاول اظبط الشكل بتاعي قدر الامكان زي ما انا عايز عشان مثلا تيجي كده. طبعا هدوس انتر، دي موجوده فين؟ ربما تيجي تحت عشان ما تبقاش طالعه فوق الورده، تبقى كأنها جايه من تحت الورده كده. يبقى انا برضو بحاول اظبط الجزئيه اللي موجوده عندي هنا في المجال ده او في الخط ده. حتى الان احنا المفروض ان احنا ظبطنا الشغل الموجود عندنا. طيب ممكن انا اقف على دول افلتنهم، اعمل شيفت واحددهم كلهم وادوس كليك يمين واعمل ميرج لللاير دي عشان تبقى لاير واحده. ليه؟ عشان بكل بساطه انا عايز اروح تاني على فلتر واخد منها اذر، ومن اذر اخد اوفست، والاوفست المره دي بدل ما انا بحرك يعني ممكن احرك تاني ازاحات تانية عشان اشوف لو في مشكله نحلها. لكن لو مفيش مشكله عشان نحلها احنا ممكن بكل بساطه نروح عاملين ازاحه في الاتجاه المعاكس اللي هو الرأسي كده. انا جبت الحافه اللي هي هنا دي، الحافه اللي كانت موجوده هنا بدات اجيبها قدامي تظهر قدامي كده اهي. طب كمان انا عايز ايه؟ شايف الحته دي مقطوعه فيها قطع فعايز اعالجها، فممكن كمان ابتدي ايه احرك هنا كده شويه كده اشوف عشان تكون واضحه قدامي، لان انا شايف ان هي فيها مشكله، فخلاص هي دلوقتي بقت واضحه قدامي اهي. ممكن انا اقدر اعالج المنطقه دي. ممكن نبتدي كمان نجيب بس دي كده معانا، نحاول قدر الامكان انك ايه يعني تريح نفسك في الشغل اهو. انا خلاص خليت المنطقه اللي فيها مشكله موجوده تقريبا في نص التصميم. نعمل اوكي، وزي ما عملنا قبل كده ربما مثلا انا اخد المساحه اللي هي الجزئيه دي الاول اكتيف اللاير، وبرضو اعمل سيلكشن كده، وليكن مثلا الشكل ده كده كله على بعضه انا هعمله كنترول سهم فوق وسهم تحت، وابتدي احدد انزله مثلا كده شويه بالطريقه دي، عشان زي ما قلت لكم انا بحاول اعمل اتزان او اوازن المساحات اللي موجوده عندي والفراغات اللي موجوده عندي، بحيث يبقى فيه قوه شد وجذب متعادله ما بين العناصر وبعضها. هعمل كنترول دي، انا كده خلاص المفروض ان انا وزعتها بالطريقه المثلى او الطريقه الملائمه بالنسبه لي. تقدر تكمل تاني في عندك تعديل عشان تعدل دي؟ ممكن طبعا اقدر اعدل. انا ممكن بكل بساطه اخد اللي هنا دي كده كل الفرع ده على بعضه، الفرع بس اللي هنا ده كده اهو كده مثلا اخده كنترول سي كنترول في، فهروح بالموف تول تاني اخد دي وابتدي دلوقتي اروح اعمل كنترول تي واروح لافف دي هنا كده مثلا بالشكل ده، ونكبر اذا حبينا مفيش مشكله. هات دي كده وابتدي احركها لحد ما تيجي تقريبا في المكان الملائم. حرك كمان ودي دي هنا كده اهي، دوس انتر. ارجع دي في اللاير اللي ورا. تقدر من اللاير اللي فوق دي تلغي باستخدام او تمسح الجزء ده باستخدام الاريزر. تعالى هات الاريزر، كبر الاريزر شويه بالبراكت اللي موجود عندنا، وتعالى نشيل القديم ده اللي هو كان موجود في الاول
اللي ما كانش متكامل بالطريقة دي اقدر اشيله اهو. والله انا شايف وجهة نظر ان هي الامور بدأت تظبط احسن. لو انت حضرتك شايف ان في حاجة تانية تقدر تظبطها نقدر نظبطها. الكتلة اللي موجودة هنا دي لو هي برضو انا حاسس ان هي واقفة على خط كده، فممكن برضو اخد بعض التفاصيل من حتة تانية. يعني مثلا اخد تفاصيل زي كده مثلا، يعني قطعة زي البروز الصغيرة دي، وبعدين كنترول سي وكنترول في. هي دلوقتي بقت حرة معايا. حول على أداة الموف تول وهات دوت كده، وبعدين ابتدي اعمل له كنترول تي عشان مثلا تلف ويبقى متداخل مع دول بالطريقة دي كده. وبعدين نبتدي طبعا نحرك. والله هو كده الخط دوت بدأ يتقطع كده ويختلف شوية. ممكن اروح بقى اقف هنا وبرده بالإريزر تول. انا لا الحتة دي مثلا مش عجباني، فمفيش ما يمنع ان انا اشيلها مثلا من هنا كده. انا حاسس ان هي مش كويسة. وبرضه لما نروح هنا كده حسيت مثلا في بعض التفاصيل هنا ما هياش ذات أهمية، ممكن امسحها كده مثلا. ابتدي راجع التصميم بتاعك، مفيش اي مشكله. انا بس زي ما بوري حضراتكم، انا بحاول بس اوريكم على ملف يعني يكون الريزوليوشن بتاعه قليل شويه عشان تبتدي توضح معانا الفكره. بكده زي ما انتم شايفين كده معايا، هرجع تاني واكد على الشغل اذا كان الشغل بتاعي مظبوط ولا لا. فكل الحكايه ان انا هروح برضه قبل ما اروح على الاوفست ده هبتدي احدد كل الليرات واعمل ميرج اللاير دي، وبعدين اروح تاني على فلتر، ومن فلتر اخد اذر، ومن اذر اخد اوفست، وبعدين ابتدي زي ما حضراتكم شايفين كده. لو انا حركت في الاتجاه ده في الاتجاه ده وابتدي ابص كده اختبر التصميم بتاعي هل هو ملائم ولا لا. طب والله انا حسيت ان هو ملائم، خلينا نعمل اوكي. هنعمل كنترول ايه يعني سيلكت اول. خلينا نروح على ايديت ونعمل منها ديفاين باترن كما لو كنت بعمل باترن عاديه. خلينا نعمل اوكي دلوقتي، هو عرفها كباترن. اعمل دلوقتي كنترول ان عشان عايز اعمل نيو فايل. خد مثلا عندك اللي هو الملف اللي هو الاي 4، حدد الريزوليوشن مثلا بتاعك وليكن اللي هو 254 254. تعال نعمل كرييت، وبعد ما عملت كرييت هدوس على شيفت باك سبيس عشان اعمل فيل، ومن فيل هختار ان انا عايز اعمل فيل ويز باترن. وبعد ما اعمل فيل ويز باترن اختار الكاستم باترن اللي انا عايز اظبطها وعايز اشتغل بيها. المفروض هلاقيها في الاخر خالص اللي هي دي. تعال نعمل اوكي. بص على التصميم بتاعك هل هو ملائم ولا لا. زي ما احنا شايفين التصميم اصبح سموز، اصبح مفهوش اي قطاعات خالص تماما. مفيش اي قطاعات موجوده هنا في الجزء اللي موجود عندنا ده. فكده انا وصلت لمرحله ان انا ظبطت التصميم بتاعي. وبرده لو انا حسيت ان في التكرار بتاعي في هنا مساحه واسعه ولا حاجه، فربما انا اعمل ازاحه تانية، وربما يكون حلها في اني اعمل مثلا تكرار ثلاثي اللي هو المتساقط. يعني المفروض ان هو تكرار متساقط، فنقدر احنا نعالج بيه المشكله. لكن حتى الان انا دلوقتي مطلع الريبيت بتاعي زي الفل اهو، زي ما انتم شايفين حضراتكم مفيش فيه اي مشكله. ابتدي بص عليه كده كله اهو بكل الطرق. لو حاولنا نشوف التصميم بتاعي، انا شايف ان التصميم بتاعي اكيد طبعا افضل من مكان مقطوع من الاول بكتير جدا. تقدر انت تعمل التصميم بتاعك او الريبيت بتاعك بنفس الكيفيه. وطبعا في احتمال تاني ان انا دلوقتي لو رجعنا هنا كده، لو كان عندي مشكله في البدايه وكنت محتاج اني اكمل عناصر، فانا اقدر من هنا كده قبل ما اشتغل عليه وقبل ما احول واستخدم الاوفست فلتر بتاعي، انا ممكن اجي اروح عند الايمج واقول له كانفا سايز بدل ايمج سايز. كانفا سايز اهي. وبعدين اقول له والله انا عايزك تعمل ايه، عايزك تزود لي من الاتجاه ده مثلا الهايت بتاعك بنسبه مثلا هي دلوقتي 124 مللي، ممكن اخليها مثلا زود عليهم 5 سم يعني 50 مللي، يعني ممكن اخليها 174 مثلا احنا بنقول رقم كده جزافي طبعا، ونعمل اوكي. اذا هو هنا زود لي قيمه القيمه اللي احنا حاطينها. ممكن كمان نزود قيمه من هنا على اساس ان انا احتاج ان انا اكمل بعض العناصر من المنطقه دي. لكن لو عملت انت كده لما هتيجي تعمل اوفست تاني، انت لازم بعد ما خلصت بتعمل كروب للتصميم بتاعك. فخد بالك لو كان في بعض العناصر نازله تحت هنا كده، الكروب ممكن يخليها. لو انا كنت واقف الكروب تور ماسك الكروب تور ومش عامل تشيك عند ديليت كروبد بيكسلز، مش عامل تشيك عند الديليت ايه كروبد بيكسلز. يعني لو انا ضفت دلوقتي مثلا كملت الشكل ده، حطيت مثلا الشكل الورده دي كملتها هنا، وجيت اعمل كروب على اساس الخط ده وكان في جزء من الورده تاني موجود هنا، لو التشيك دوت مش موجود هيبتدي لما يعمل الكروب بتاعي هيبتدي يحفظ برضو المساحه بتاعت الورده اللي لسه موجوده بره، اللي هي اللاير اللي لسه موجوده بره التصميم. ادام انا ما حطيتش التشيك عند الديليت كروبد بيكسلز تمام كده، يبقى اتاكد ان انت عامل ديليت كروبد بيكسل عشان لما تيجي تعمل اوفست ما تبصش تلاقي بقيه اللاير ظهر عندك من هنا بس. فدي كانت نقطه بس انا كنت حابب ااكد عليها. لكن غير كده زي ما احنا شفنا كده التصميم بكل سهوله وبساطه
احنا ممكن نتعامل معاه بالتكرار الخطي او التكرار الستريت ريبيت اللي احنا بنتكلم عليه، او التكرار الرباعي اللي هو يشبه تماما البلاطات اللي متركبه جنب بعض زي رقعه الشطرنج او قطع الشطرنج او المربعات الخاصة بالشطرنج زي ما احنا شايفين كده. اتمنى تكون الطريقة كانت سهلة وبسيطة على حضراتكم، وانتظروني في الفيديو الجاي هوضح لحضراتكم كمان الطريقة اللي نقدر بيها ننفذ تكرار ثلاثي او الهاف دروب ريبيت اللي احنا بنتكلم عليه، اللي هو بيبقى متساقط. طبعا ده بيبقى منتشر اكتر وبيعالج لي كتير جدا من مشاكل التصميمات اللي فيها بعض الاماكن المركزة عليها تركيز جوه التصميم. خليكم معايا وان شاء الله في الفيديو اللي جاي اشرح لكم الطريقة، وفي النهاية بترككم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.